مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس سلسلة التعليم العتيق السنة الثالثة إعدادي. هذا الدرس ديال اليوم كنتمنى أنه يكون مفهوم. هذا الدرس هو مهم ونظرا للأهمية ديالو، يعني حاولت ما أمكن باش نبسطو بواحد الطريقة اللي أنه ممكن يوصل لجميع الفئات والأكثر أو أكبر عدد ممكن. يعني كما القاعدة ما تنساوش أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدرس ديال اليوم هو درس ديال لا نيغاسيون في اللغة الفرنسية. لا نيغاسيون هو الرفض، أنك كترفض شي حاجة. نيغاسيون هي نو با. لا نيغاسيون هي نو با. مزيان، نو با كنستعملوه إلا بغينا نرفضو شي حاجة. داكوغ، باغ اكزومبل، أو نفي شي حاجة. باغ اكزومبل je parle. هادي je parle. اش غنقولوا لهادي؟ هادي سي اون فورم افيرماتيف. لا فورم افيرماتيف هي لا فورم اللي ما فيهاش يعني الإيجاب. يعني لا فورم افيرماتيف هو انها ما فيهاش نو با. باغ اكزومبل جو جو يعني كنلعب، جو بارل، جو شونت، جو سور خارج، جو سور، جونتر الى اخره. هادو يعني هاد لا فورم كنقولها لا فورم افيرماتيف اللي ما فيهاش النهي، ما فيها والو. لا فورم اللي كيكون فيها النفي او الرفض هي لا فورم اللي كنقولوا ليها لا فورم نيجاتيف. لا فورم نيجاتيف يعني جمله الا ما فيهاش نو با راه كتكون، الا ما فيهاش نو با كتكون افيرماتيف، الا فيها نو با الا كاين فيها كنقولوا نيجاتيف. مزيان، ولكن راه ماشي غير نو با اللي كاينه، ماشي نو با. داكوغ، ماشي نو با هي ديما اللي كتكون. كيكون نو با وكاين حتى بعض العبارات اخرى اللي كتدل على لا نيغاسيون، وهادشي اللي غادي نشوفو في هذا الدرس ان شاء الله. وغنحاول ما امكن باش نبسط لكم هذا الدرس باش يوصلكم على احسن ما يرام ولا على احسن وجه. داكوغ، هنايا شرحت لكم شنو هي لا فورم افيرماتيف، شرحت لكم شنو هي لا فورم نيجاتيف. لا فورم افيرماتيف هي لا فورم نيجاتيف. داكوغ، دابا غنشوفوا شنو هما الخصائص ديال هاد يعني الخصائص ديال هاد لا نيغاسيون. غير واحد الحاجه نشير لها قبل ما نبدا، هو انه نو با راه ما كيتزداش، يعني كيكون نو فيرب فعل عاد با. داكوغ، جو نو بارل با يعني نو بارل با. كاين نو وكاين بار اللي هو فعل وكاين با اللي هو كيكون نو فعل با، نو فيرب با. داكوغ، باش يعني ما عمرك تلقاو نو با. كاينين بعض الحالات فاش كنلقاو نو با ولكن غنشوفوهم من بعد. داكوغ، يعني كاين لا فورم افيرماتيف ما فيهاش نو با، لا فورم نيجاتيف فيها نو با. داكوغ، دابا غنشوفو شنو هما لي زيكسبرسيون اخرين اللي كنستعملو، يعني التعابير الاخرين اللي كنستعملو ابار، يعني كاينه نو با وكاينين بعض التعابير الاخرين. هادشي اللي غادي نشوف. داكوغ، la forme affirmative, la forme négative. La forme affirmative, la forme négative. يعني la forme اللي ما فيهاش نو با وهذه اللي فيها نو با، هذه كاينه فيها. je parle أتكلم. je parle إلا غنحولها la forme négative je ne parle pas. يعني عندي هنايا نو با كتبتها باللون المغاير، وعندي جو بارل كندير نو فعل با، نو فيرب با. داكوغ، يعني الا تعطات لك الجمله وقالوا لك حولها لا فورم افيرماتيف، كتقلب على الفيرب وكدير ليه نو فعل با، نو فيرب با. سهل. جو شونت، je ne chante pas. Le verbe chanter. Je ne chante pas.
vous êtes en retard. Vous êtes en retard. On a le verbe être. Vous êtes. Vous n'êtes pas en retard. يعني هذه الطريقة اللي كنديرو باش نحولو لا فورم نيجاتيف. Je parle. Je كندير ne وفعل عاد pas. Je ne parle pas. كنستعمل ne pas هنايا كنستعمل je parle درت ne pas. علاش؟ حيت ما كاين حتى شي تعبير اخرى. غنشوفو كيفاش. نفس الجملة ولكن زدت ليها شي حاجة. je parle. Je ne parle pas. Je parle toujours. Je parle toujours. أنا عندي l'expression toujours. إلا عندك l'expression toujours ما كنحولوهاش ne pas. كنحولوها jamais. Ne jamais. Je parle toujours. Je ne parle عاوتاني ne parle jamais. كنحيد toujours كنعوضها بالجامي وكنزيد نو قبل من الفعل. Je parle. Je ne parle pas. Je parle toujours. Je ne parle jamais. Je parle toujours. toujours كتحيد. كاين اللي كيدير لا je ne parle toujours jamais. خطأ. toujours كتحيد. يعني هاد العبارة toujours إلا كاينة في الجملة كتحيد كتعوض بالجامي. Je parle toujours. Je ne parle jamais. يعني هنايا إلا ما عندي والو في الجملة je parle كندير ne pas. Je ne parle pas. عندي toujours كندير ne jamais. Je ne parle jamais. Je parle encore. نفس الجملة راه قاردينا في الجملة يعني احتفظت على نفس الجملة باش تجيكم الفهم ساهل. Je parle encore. هنايا عندي هنا عندي toujours حولتها ne jamais. هنا عندي je parle encore. Je ne parle plus. يعني إذا عندي encore كنحيد عاوتاني encore وكنعوضها plus. ne plus. وديما ne فعل verbe plus. ne verbe jamais. ne verbe pas. Je parle toujours. Je ne parle jamais. Je parle encore. Il a dit encore كنحيد encore وكندير لها je ne parle plus. Je parle à عندي quelqu'un. Je parle à quelqu'un. Il a dit quelqu'un كندير ne personne. Je ne parle à personne. Je parle à quelqu'un. Je parle à quelqu'un. Quelqu'un كنحولها personne. Je كندير ne عاوتاني فعل ne verbe à quelqu'un. À quelqu'un كتولي à personne. Je parle à quelqu'un. Quelqu'un كنحولو personne. Je parle à quelqu'un. Je ne parle à personne. كنحيد عاوتاني quelqu'un كنعوضها personne. هنايا غيرت الجملة حيت ميمكنش ندير فيها جو بارل حيت جو بارل ما غاديش يجي مع الجملة. المهم j'entends quelque chose. j'entends كنسمع j'entends quelque chose كنسمع شي حاجة. j'entends quelque chose. quelque chose كتحول ل rien. je n'entends rien. j'entends quelque chose. je n'entends rien. j'entends quelque chose. إلا عندك quelque chose في الجملة كتحول ne rien. j'entends quelque chose. je n'entends rien. d'accord. يعني هنايا إلا عندك جملة ما فيها والو يعني جملة ما فيهاش يعني جملة عادية ما فيهاش هذوك لي اكسبرسيون je parle je ne parle pas. يعني هنايا فيما كتكون عندك جملة ما فيهاش toujours ولا encore ولا quelqu'un ولا quelque chose كندير ne pas. d'accord. ne pas. إلا عندي جملة ما فيهاش لا toujours لا encore لا quelqu'un لا quelque chose. إلا ما فيهاش هاد الربعة ديال ليكسبرسيون كندير ديما ne pas. و ne pas هي اللي كثيرة. ne personne ne verbe pas. d'accord. وإلا عندي جملة فيها toujours كنحولها toujours ne verbe jamais يعني ne فراغ ديال الفعل هاد jamais. عندي encore كتحول ne plus. عندي quelqu'un ne personne. عندي quelque chose ne rien. d'accord. يعني هادشي اللي عندنا في هذا الدرس. عندنا
لا نيغاسيون كاين نو با الجمله اللي ما فيها والو. توجور كتحول نو جامي. عندي اونكور كتحول نو بلو. عندي كيلكان كيتحول نو بيرسون. عندي كيلكو شوز كيتحول نو غيان. هادشي اللي عندنا في الدرس. غادي نكتب واحد الخلاصه. يعني عندي توجور كتحول نو جامي. يعني عندي توجور كتحول نو. عندي توجور. كاين اونكور كتحول نو. اونكور نو صحيح. شنو اخر؟ توجور اونكور بيرسون. لا كيلكان. كيلكان إلا عندي كيلكان في لافراز كيتحول نو بيرسون. عندي كيلكو شوز كيتحول نو غيان. عندي توجور كتحول نو جامي. اونكور نو بلو. كيلكان نو بيرسون. كيلكو شوز نو غيان. وإلا ما كاينينش كاع هادو كنديرو نو بيرس. يعني نو إلا ما كاينينش هادو كنديرو نو با. نو با هي ديال الباقي. داكوغ. يعني إلا ما عندناش هادو توجور اونكور كيلكان كيلكو شوز. إلا ما كاينينش في الجملة كنديرو نو با. هادشي اللي عندنا في هاد الدرس. كنتمنى ان الدرس وصلكم يعني وصلكم مزيان وفهمتوا شنو هو المقصود ديالو. والمقصود ديالو ماشي نو با، حيت نو با اصلا شفتوه في السنوات الماضيه، ولكن المقصود هو هادو ديال نو جامي نو بلو نو بيرسون نو ريان. داكوغ. هادو هما دابا اللي خصكم باش تركزوا عليهم. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. ديروا لايك الى عجبكم الفيديو، ديروا ديسلايك الى ما عجبكمش الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.